الحمد لله الكريم الرزاق الذي جعل الحياء من أعظم الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على محمد عبد الله ورسوله وعلى آله وأصحابه أهل الحياء والرشاد. أما بعد، أيها الإخوة، إن خلق الحياء من الأخلاق الحميدة التي حث عليها الشرع المطهر ورغب فيها، بل عدها نبينا صلى الله عليه وسلم من شعب الإيمان، فقال: الإيمان 69 شعبة، والحياء شعبة من الإيمان، والحياء دليل على المروءة، وعنوان على الشهامة، وآية على حسن الخلق، فهو عزة في ثوب التذلل، وشموخ في زي الانكسار، والهمة في رداء التواضع. وإن انعدم الحياء في نفس الإنسان فلا تسأل عن أفعاله ولا تتعجب من تصرفاته. عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. أحبتي في الله، ما أعظم أن يكون الإنسان حييا يستحيي من الله، لأن الحياء يمنع صاحبه من الوقوع في المعاصي، ويمنعه من رذائل الأقوال والأعمال والأفعال والصفات. وأولى الناس بخلق الحياء النساء، وقد خلد القرآن الكريم ذكر امرأة من أهل هذا الخلق. قال الله عنها: فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فيا عبد الله، أين خلق الحياء من رجل وامرأة يعصي الله عز وجل في الخلوة وينسى أن الله مطالع عليه؟ وأين خلق الحياء من فتاة تتكلم مع شاب أجنبي بالمكالمات المشبوهة؟ وأين خلق الحياء من امرأة تخرج من بيتها متبرجة متعطرة تخالف بذلك أمر الله تعالى؟ أيها الأصدقاء، الحياء له منزلة عظيمة عند الله تعالى، فهو يدعو الإنسان إلى فعل الخير ويصرفه عن الشر. الحياء كله خير، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. ومن الحياء أن تلتزم الفتاة المسلمة في ملابسها بالحجاب، فلا تظهر من جسدها ما حرم الله، ودائما تقول: زينتي دوما حيائي، واحتشامي رأس مالي. وأخيرا، أسأل الله أن يرزقنا التقوى ويجملنا بالحياء ويوفقنا جميعا لطاعته. مع السلامة.